خوتنا السلام عليكم، سامحوني طولت عليكم على l'hybride هذا، على بالي شو وقتكم وشنو هو. كان لازم عليا نجرب ونعاود التعديلات الاخرين كامل ونصحح باش كي نخرجوا للسوق ولا كي نخرجوا لخوتنا الصيادين يخرج يعني قد ما نقدر يعني في moins de défauts possible. Voilà الحكاية بدات خاوتي في تصويره مازالني نقارديها، سبحان الله. هذه عندها واحد 4 شهور ولا 5 شهور من ديسينيتها. كنت حاب نخدم leurre خليط هجين كي سميتو l'hybride. كنت حاب نخدم leurre فيه anguille، leurre فيه calamar، leurre فيه شكل غريب، ثلاثة ولا أربع أشكال، وفيه surtout زوج ولا ثلاثة تاع les vibrations مختلفين، اضطرابات ولا ترددات ما كيفاش يسموهم. تجربة تاع double souffle، هي كاع السر تاع double souffle كي عاد فيه deux vibrations différentes، زوج ترددات ماشي كيف كيف، واحد كبير واحد صغير، ساعة واحد shad والاخر finesse. Alors مدت نتيجة. جاتني فكرة، قلت علاش ما نديرش زوج ولا ثلاثة les vibrations في leurre واحد. تما اللي بديت نتفلسف مع روحي، ديسينيت leurre منا درتو anguille، لو كلش يشبه ال poisson volant والجناح تاع كالامار. عاود خدمتو على كل حال، درتو مجسم بالحطب. انا نجار يا اخي، قلت لكم ما عنديش مشكل مع الحطب. هاوليك المجسم من الورقة رحنا للحطبه، الورقة كملنا معاها. المجسم هاوليك خاوتي، وكبير leurre قد الكالامار، فيه 26 سنتيم، كبير على الكالامار ب 5 ملم. هذه la tête الاولى قبل ما نصححها. المهم السر كامل هنايا، ال corps تاع île كيما ال sonde île ولا creuset île ولا attaque île تاع les grandes marques، كاع عندهم île خدموا les grandes marques. قلت نخدم واحد بصح نديرو différent، زدت له جناح تاع كالامار ولا جناح تاع رايه ولا جناح تاع d'ailleurs هكذا وحده يشبه للرايه la raie guitare، هكذايا تقول anguille، هكذايا تقول كالامار، الكلش كي تخزر فيها هكذايا تقول poisson volant. Donc درت هاجين hybride، حبيت ندير خلوطه تاع les leurres. مع الاول بانت لي مستحيل، ومن بعد بشوية شوية شوية بدات الحالة تبان الحمد لله. الشيء اللي جاني شوية صعيب باش جزت من الحطب للسيليكون، شوية تعبت ما نكذبش عليكم، تعبت من باب جرب وعاود جرب وعاود جرب وعاود. La tête plombée ما عنديش مشكل، la tête plombée اخي وريتها لكم، خدمت deux poids هكذايا 200 غرام وخدمتها في 160 غرام، la même forme، la même base اللي يتكى عليها ال leurre، باش ما نديروش deux leurres différents، leurre واحد ب deux poids différents، هذا الصغير وهذا الكبير. وعطيتو هاد la forme pointue باش نقدر نقص في الميزان ويهبط rapidement في الماء، c'est pour percer l'eau، c'est des formes aérodynamiques ولا ما نعرف كيفاش يسموه. المهم والمجسم الحمد لله رب العالمين ها وراه. والشيء الجديد اللي فيه خدمته articulé، c'est-à-dire les îles يتباعوا كاع في السوق دايرينهم hameçon fixe، انا خدمته articulé، درت له montage articulé hameçon، خيرت له VMC حاجة قوة ما شاء الله، دوك نوري لكم. Donc voilà خاوتنا، هذا هو الهجين. ترددات la queue ديالو تلعب كانها île يعني anguille سلبح، والجناح يفرفرو كيما تاع الكالامار اللي راه موجود في السوق، والكل قلت لكم يشبه ال poisson volant، يشبه la raie guitare. وتكلنا على الله وبدينا. Les couleurs على بالكم يا اخي ما عنديش مشكل في les couleurs، نلعب بهم لعب، هم كاع هنا الاسباغ كيما راكم تشوفوا هنايا، الالوان كامل عندي، donc ما عنديش مشكل في الالوان. خدمتو هكذايا في ال doré pailleté، orange بال jaune la couleur القتاله، هكذا orange بال kaki، rose kaki بال blanc. Voilà خاوتي، والمونتاج تاعو ساهل كيما راكم تشوفوا هكذا هنايا. هذا اليوم عطى نتيجة ما شاء الله، هذا اليوم مد نتيجة ما شاء الله. اللي سيتو الاول هو الاحمر بالابيض، دوك نوريه لكم، درت به bossu عندها واحد السمانه في اوائل رمضان استغفر الله. واليوم هذا اللي عطى نتيجة مليحة، بعد نطلق لكم الفيديو وتشوفوا. Voilà خاوتنا كيما راكم تشوفوا ها، و même ال silicone اللي خيرت له silicone strong يقولوا له يابس يعني. اقصى درجه. Voilà خاوتي، هذا طالع على la tête تاع 160 وهذا طالع على la tête تاع 200 غرام، وال poids total هذا كامل يوزن 260 وهذا 220، le même corps، 220 غرام، 260 غرام. العومه تاعو قتاله. دوك نبعث لكم les vidéos، مور هذا الفيديو ندير لكم العومه اللي عومناه تحت الماء. نشكر بزاف صالح طويلب، صالح الدين، خويا مجيد اسبانيا ربي يحفظه، وما نساوش عبد السلامي سمير، هما اللي راحوا بفلوكا وسيوه اللي نهار الاول وعوموه تحت الماء وفيلموه، même انا فيلميتو من بعد. Voilà خاوتنا، درك نوري لكم كيفاش تتحرك هذه في الماء juste في الباسينه، وكيفاش يعوم هذا تحت الماء، ونوريكم les vidéos ان شاء الله تاع les essais من نهار بدا رمضان. خرجنا به trois fois، trois succès والحمد لله. السلام عليكم. هذا واش عندي خاوتنا، ما عنديش la piscine، باسينة راك تعرف السيرة تقدر تصلح ان شاء الله. Les essais في البحر باذن الله. السلام عليكم. السلام عليكم. راني فيلمي فيك حاج مراد. بارك الله فيكم. ان شاء الله ما يروحش. ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي. راح المصعب كبير بزاف، المصعب vraiment. وال deuxième جا normalement j'ai bien ferré. ان شاء الله، ان شاء الله يكون ب l'hybride الاحمر 200 260 غرام. اجبد صلابري الحمد لله. Deuxième touche تاع l'hybride، toujours في les bossus. Voilà فيلمي فيلمي التليفون تاعك. Voilà جابتو السناره تاع الوسط. Voilà خاوتي، طلع لهنا باش يشوفوا خاوتنا. Très beau bossu يا خاوي، تخبط او حي او حي. سكتوا علينا هكذا جماعة الميت. دخلوا شوية. Voilà الله يبارك. Voilà خويا، ها شوف مليح كيفاش ضرب. الله يبارك. على السناره الوسطانيه. بصحتك. Oui ها ضرب على السناره الوسطانيه. Finalement هي اللي جابته مصعب. ورينا ديالك مصعب ولا في الماء؟ في الماء. Dommage تاع مصعب قطعوا كامل وما ركبش. قطعوا من قبيل. Voilà donc شوفوا خاوتي، ها انا درت له même وحده في الراس au cas où. Finalement ما شاء الله. بصحتك. الحمد لله، بارك الله فيكم. Confirmé ان شاء الله، validé. بارك الله فيك. هاوليك مصعب. صحيتو خاوتنا. بصحتك بصحتك. اصبر صبر صبر خويا مصعب، شوف واش تقيه. ايه هذيك. Voilà انا خلاص حبست la vidéo. Voilà شوفوا واش تقيه من فمو، حبه crevasse صغيرة حنونه. الحمد لله. Leurre لي حنون. Voilà شافت كيفاش. بصحتك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الاخ مراد، احكي لنا واش صاري. Les roches. ب l'hybride. Bleu blanc. Bleu blanc. بسم الله، ان شاء الله يكون منصب، ان شاء الله يكون منصب. الله اكبر. الله يبارك، c'est des rushs magnifiques. ما تغلقش ما تغلقش. Pas prendre des risques كامل خويا. استغفر الله، لا اله الا انت سبحانك. Voilà، طلق روحو. الحمد لله. Mais مازال ريحه ماشي مضمونه. او جاي او جاي هاوليك. استغفر الله، لا اله الا الله. راهو طالع، الله يبارك، او طالع او طالع او طالع او طالع او طالع او طالع. جاي normalement طلق روحو. خليتو دار des rushs تاعه. الله يبارك الله يبارك. هاك خويا. Trophée. ما شاء الله. Voilà، ريح هكذاك ما تكوبي والو. نعم نعم. خاوتنا bossu من النوع الرفيع. عندي مده ما حكمتش هذا ال gabarit، مده كبيرة، والله ما قدرت نطلعو خاوتي. عندي مده، الله اكبر، عندي مده خاوتنا. D'abord السلام عليكم، رمضانكم كريم وكل عام وانتم بخير ان شاء الله. ان شاء الله. عندي مده ما حكمت bossu بهذا ال gabarit. الحمد لله بلادنا ما الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ربي يجازيكم احسن جزاء ان شاء الله. الله يهنيك. درنا لي هنا مصعب. شوفوا خاوتنا واش كلا في فمو كرابا. ايه crevaison. جابتو السناره تحتانيه مصعب. Oui تاع la queue. وقعد معانا، on va faire une belle vidéo. Voilà ال leurre جديد. لله. Voilà. الحمد لله الحمد لله. عجبك مو؟ ما شاء الله ما شاء الله يا خويا، الله يبارك الله يبارك. Un beau bossu. طيب هنا في منا هذا ال leurre الجديد. ما شاء الله. هذا في خاطرك خويا كريم. خزرك تال، الله يبارك ما شاء الله. كريم ريمكا تاع تيزي وزو، dédicace spéciale ليك خويا العزيز. السلام عليكم. Deuxième vidéo de la journée. مراد خويا. الله يبارك. يا ربي يجعلهم مكتوب. امين ان شاء الله ان شاء الله. عصرنا رمضان خلاص. نعاود نحيي خاوتي كامل، رمضان كريم. Deuxième touche تاع la journée، hybride 220 غرام، صغير زرق بالابيض. Toujours زرق pailleté وكل شو بيضة كي الكلامار. الله يبارك ما شاء الله. فهمتكم ال hybride هذا خليط ما بين poisson volant aubaine ما بين poisson volant، ما بين كالامار، ما بين حوته. هبلتو الحوت تلفت له كاع على بالوش واش يضرب. او طالع جديدة، حكاية جديدة، ناجح الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الله يبارك الله يبارك. Voilà. الله طرطق. اكبر، سمعتوه كيفاش طرطق يا جماعة الميت. شد مراد. اصبر ما تخافش، هو c'est bon، il est foutu. تفضل. خويا، جبت حبه ليا وحبه لخويا مصعب. بارك، وشو وين ضرب هنا؟ شو وين ضرب هنايا، العكس تاع قبيله. الحمد لله رب العالمين. اوف، استغفر الله، يا الله. بارك الله في استبر. الله اكبر، pourtant طرطق. voilà خاوتي، سمحوا لي دوك نرفدو، ان شاء الله ما يبليسينيش برك. هذا بلع واحد الحنفس، هذا بلع كل شيء. الله يبارك. شفتو في ال sondeur، قلت له مصعب دوك يضربك، ضربني انايا. والله غير تمنيتو المصعب خويا. لا اله الا الله. السلام عليكم خاوتي، تكوفات la vidéo، سمحوا لي. deuxième touche تاع la journée، ال hybride blanc bleu، هاد المرة ما قراسالوش. voilà خاوتنا، ضرب على السناره الصغيره، voilà. الكبيره. على الكبيره، pardon. سامحوني، gabarit ثاني. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. يطيح 10 كيلو. بارك الله فيك، بارك الله فيك. تاع خويا مصعب هذا. انا الله ينور. هنايا اروح فيلم لنا ال deuxième. مصعب. بسم الله. جيبو جيبو، ما كفاتناش بصح وين نديرو الحوت، يا مصعب جايب ليه. voilà خاوتنا، هاوليك الاول. الاول. ها هاوليك دحدوح المدحدح. voilà، وال deuxième. خوه خوه. voilà، السلام عليكم. السلام.